لا تفاني كالقصيدة بلا معاني واحسب الوقت بثواني. بعدين للي ما تستحون لا انا زعيم عندكم ولا طرطور؟ لا زعيم زعيم لا زعيم ليه تخلوني اروح اجيب التفتر من داخل؟ ليه ما تجيبونه انتم؟ خلاص يا طويل العمر الله يطول عمرك والله انت عمرك الله يكبر عليك عد الله اشرب جر واه فريقنا وصل وصل فريقنا وصل وصل فريقنا وصل وصل فريقنا وصل وصل يلي تلاعبنا ترى ملك أمل ملك أمل ويلي تلاعبنا ترى ملك أمل ملك أمل فريقنا وصل وصل فريقنا وصل وصل فريقنا وصل وصل فريقنا وصل وصل يلي تلاعبنا ترى ملك أمل ملك ملك أمل ملك أمل يا هلا والله يا هلا والله طال عمرك. حطوا العدة بالزاوية هناك أهم شيء المغفرة يا ملل لقفة يلقفك طال عمرك تبي طيب يا رجال حطوا طال عمرك أنا أنت اللي وصيتني لا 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 عشت عشت السريح دقيقة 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 خلي الزعيم يجي يظهرها السريح تعالوا ورا تعالوا ورا تعالوا ورا ارجعوا ارجعوا خل هذه خل هذه خل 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 العدة كاملة يا حبايب اللي هنا عندي يا حبايب اول موعد في الملعب ها لو سمحتوا خلاص بالله شوف اللي جاب اثنين بالله يقطعون رؤوسهم ويجون انتم بسم الله العدة كاملة جبتوها كاملة يا زعيم انت العدة كاملة جبتوا عدتكم كاملة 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 السواطير جاهزة السكاكين جاهزة السناسل جاهزة كفو عاشوا رجال من يقول والله مو بس سطل سطل جايبين اللي سطل ترى غثيتني حق جيبه معلش يا طول عمرك معلش هذه بالغلط طال عمرك انت ابو حنشل اللي يقولون انا ابو حنشل سم تعال يا مولاي انا لحمي مر دقيقه ابعد تعال يا ابو تعال ايوه ايها الوالي تعال هنا دقيقه تعال هنا اجلس على الكرسي ماذا تقول يا مولاي اسمع يا ملواين طيب اسمع اسمع يا ملواين انت وياو اسمع يا ملين اللي الويك انت وياو يعطيكم العافيه انا لحمي مر اطلعوا برا يلا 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 برا انا برا يلا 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 برا يلا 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 فريقنا بالتوفيق بالتوفيق ابو حنشل يعطيكم العافيه مع السلامه حبيبي الحياه بلا تفاني كالقصيده بلا معاني واحسب الوقت